بألوان الورد، بألوان الورد تتسابق ظلال البساتين صعودا للتزحلق على ضفاف قزح تسلم غلالتها لعروق الشمس، ثم تتدلى لأجل بطاقات العيد. بألوان الورد لا ترمم امرأة حنطها الأبيض والأسود، تستند جهة القدم على لوحة الدبور. بألوان الورد كأنها تزوق ظلها أزهار الشوك وتنام عليه في سكرة ناعمة يعبرها صبيب منادى ما بين عطرين، شوكة مسالمة لا تثقب جارة أخوانا. إيه ألوان الورد، ها النسيم الرعوش في الأدواح العبيقة، سعي بين أخلاط الفل يغري بكاسات شاي ودق المزاهر يسنفن الشرفات. إيه ألوان الورد، تجاسري وجمل النواعس من اللؤلؤيات. بألوان الورد صبغت شمسيتي خدعة ملونة للشمس لتترفق بجلد أريكة تقتعد رمال الفتنة. بألوان الورد ألبست عرائس الأطفال شواشي الريف، ستتبدى لهم أرواحا يوم تشيخ أرواحهم وتذبل ألوانها. بألوان الورد لونت نعلي لمشيتي في المروج حتى تلتصق به الفراشات، فأعود لصحرائي أغرس بزطمة معطرة لواقح الرياحين، أسقيها بريق الفجر يفطم ردع النوق. بألوان الورد تتباهى الشرفات على مقام الانتشاء، تقول للمدى قد أخذت زينتي عند نيرز تائبين المتطهرين، قد أخذت زينتي عند نيرز التائبين المتطهرين. فكم مرآة لدهشة تختبل بين أفناني تورق كالبراءة. بأفنان الورد وشمت الإكليل الرافل في الحياة، لا يخبر عنه غير الأريج وخاتمة مرورنا في حوضه ندى مستلق بخجل هو الآخر يخبئ شفافيته بأوراق التوت. بألوان الورد لو أغمس حبات سبحتي في أنفاس الباقيات أؤذنها في أسماع الحالمين بالفراديس. بألوان الورد مددت حلمي فوق غضاضة الشراشف وأسدلت الستائر المشجرة لكي لا تنمنمه خيوط الهيول.